زعله. كويس. بقول أمي بنونة بالتلمك ورست جعارة، وزيها في حماس وفي ثبات وجدارة، شعري بقوله فوقها لي وأخوي عمارة، بت العزة بت المك أنا الشكارة، بت أمات قناع عزة وشرف مضمونة، وأنا في ذاتي بت المكة يعني بنونة، لأعدسي وفي مطرقة ومسنونة، لا برد الحجارة ولا بنون مغبونة، وزي كل العظيمات في بلادي بكون، زي رابحة الكنانية وشجاع تندون، بت الخط تاريخ وانشهر في الكون، سودانية عزة وفوت شرف مضمون، ست النمة زي بت اللمين التاية، حماس الناس انا ندق الشتم جوجايا، شعري بيحفظون ناصر وبيه حكاية، بزيت هوشة القلوب وحروف ونار شواية، شعر شغبة وحماس شغبة اللي بيقولوا زمان، مغروس فيا تربات والدة عز وضمان، قمت صغيرة فوق التغوة والإيمان، عدوية بخلي للصقار حتت كيمان، وزي ما حميرة غنت فوق حسن شكرته، عليه عرش النميمة بدحته وتحكرته، القاصد نقول له وقحت وتوكرت في المرض اللي بيشيل جسمك بخليك كرتة، دول كلهم طبعا ذكرتهم في القصيدة دي نساء ونساء وطن وكلهم بشقوا الراس كانوا فاس كلهم.